يا دمع قف أرجوك لا تنهمر، بللت جرحي فاستفاق به الضرر. إن كنت تعزم بالسقوط فهل ترى تبكي على هم ودنيانا ممر؟ كلا وربي لا جراح سوى الذنوب، جرح يهز القلب هل من معتبر؟ كونوا جميعا قدوة الخير التي تزيدكم أجرا ويا حسن الأثر. لا تسمحوا للهم في جنباتكم يمضي ويكبر بالمآسي والقهر. ادعوا الإله بأن يغيث قلوبكم، همم عظام ترتوي منها البشر. وتفاءلوا وابنوا الجسور بهمة، لكن على ما يرضي ربا مقتدر. مهما تكاثرت الهموم فلن أجد كالذنب هم يعتلي الصدر